المشاهدون الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم لحضراتكم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية وأستهلها بالعناوين. جهود حثيثة للسيطرة على الجراد الصحراوي في مديرية قلعلو. القاشبركة يحتفل بعيد المرأة. سمينار للشرطة لأصحاب وعمال المرافق الخدمية في الإقليم الأوسط. اجتماع لمجلس الأمن لطلب من روسيا وهدوء نسبي في إدلب. 27 قتيلا على الأقل في هجوم استهدف تجمعا سياسيا في كابول. والبرازيل تستدعي كل طاقمها الدبلوماسي من فنزويلا. السلام عليكم ورحمة الله. أفاد مراسل وكالة الأنباء الإريترية بأن وزارة الزراعة تقوم بالتنسيق مع قوات الدفاع والمواطنين والإدارات بمساع حثيثة للسيطرة على أسراب الجراد الصحراوي التي ظهرت في مديرية قلعلو بإقليم شمال البحر الأحمر. وأوضح مسؤول الزراعة في المديرية السيد يوسف حسين السيطرة على أسراب الجراد الآتي من اليمن عام 2019 بفضل الجهود الجبارة، وتم الاستعداد الجيد من حيث القوى البشرية إضافة إلى الأدوات والأدوية الكاملة بالتحركات الجادة للسيطرة على الأسراب الظاهرة في هذه الأيام. وأشار السيد يوسف إلى أن المزارعين وعمال المؤسسات الحكومية والجيش يسيرون أعمالا فعالة للقضاء على أسراب الجراد خاصة في منطقتي بوردولي ودلوح، موضحا بأن إريتريا توجد في منطقة تتأثر بغزوات الجراد، لذلك إن الاستعدادات المسبقة تلعب دورا كبيرا في السيطرة على الجراد دون وقوع أضرار. وأوضح مسؤول المحاصيل ومنسق مكافحة الجراد في إقليم شمال البحر الأحمر السيد تسفيت غرزجهير السيطرة على أسراب الجراد الظاهرة في منطقة مبيرمي، ولم يعرف من أين أتت دون أن توقع أضرارا بالمزارع. وذكر بأن نقاط مكافحة الجراد بالمديريات ظلت تسهم في السيطرة والقضاء على الجراد، مناشدا المزارعين والرعاة لتقديم المعلومات في أوانها للسيطرة على الجراد المستمرة بنسبة متفاوتة. وأشاد السيد تسفيد بمساهمة قوات الدفاع للسيطرة على غزوات الجراد، داعيا للمتابعة الجادة لملائمة أجواء مديريات جندع وفرو وشعب وقرورة وقلعلو ومصوع وأفعبت لتكاثر الجراد. يذكر بأن أسراب الجراد الصحراوي التي دخلت في 21 من فبراير الماضي في منطقتي دماس ويانغوسي بمديرية جندع وغطت أكثر من 400 هكتار تم إبادتها بفضل التنسيق الجيد بين المهنيين الزراعيين والمزارعين وأعضاء قوات الدفاع. احتفل إقليم القاشبركة في دقة اليوم 6 من مارس ب8 من مارس اليوم العالمي للمرأة تحت شعار إلى الأمام حتى التحرر الكامل. وأوضحت مسؤولة فرع الاتحاد الوطني للمرأة في الإقليم السيدة يحدق يوهنس إن احتفال هذه السنة يأتي بعد تخطي التحديات الكبيرة والدخول إلى المرحلة المبشرة، وهو يوم لتجديد العهد لأعلى مستويات التحرر، ويتطلب بذل مزيد من الجهود لتعزيز مشاركة المرأة واستفادتها من الفرص الجديدة. من جانبها أوضح حاكم إقليم القاشبركة السيد أبرهة غارزي أن إدارة الإقليم تعمل بوضع الأولوية لإزالة العادات الضارة المعيقة لتطور المرأة. وشهد الاحتفال مختلف المناشط الثقافية والرياضية والتعليمية وتقديم الشهادات التقديرية للمساهمين لإنجاح الاحتفال. نظمت شرطة الإقليم الأوسط سمينار تنويري بالقانون في 6 من مارس لأصحاب وعمال المرافق الخدمية بهدف مكافحة الجريمة والمخالفات والحوادث. ودعا قائد شرطة الإقليم الأوسط العقيد بيان إساق المرافق الخدمية للمساهمة في مكافحة الجريمة والحوادث. وأشار إلى أن المكيفات التي لم تعرف في البلاد من قبل بدأت في الظهور، ولأخطارها على الشعب عامة والشباب خاصة فإن على المرافق الخدمية التعاون في جهود محاربتها. وذكر المرافق الخدمية على النظرة المسؤولة تجاه القُصّر والحذر من الأعمال الدافعة للجريمة وضمان أمن محيطها بالحد من الأصوات المزعجة. وشرح قائد شرطة الإقليم الأوسط أضرار الجرائم والحوادث مرتكزا على تقرير عام 2019 داعيا لتعاون الشعب في مكافحة الجريمة والحوادث المرورية.
دعت طالبات كلية الزراعة في حمل مالو كافة قطاعات المجتمع لدعم وتشجيع المرأة لتعزيز مشاركتها ومنافستها في التعليم باعتباره يحقق الفرص المتساوية. جاء ذلك في الاجتماع الذي عقده فرع الاتحاد الوطني للمرأة في إقليم عنسبة في 4 مارس. وقدمت مسؤولة الفرع السيدة آمنة حسن توضيحا موسعا لمشاركة المرأة في النضال السياسي والمسلح للشعب الإريتري والتضحيات التي قدمتها، وتقوم بدور رائد لحماية السيادة والحفاظ وتوريث الوطنية والهوية الإريترية وتوعية الأجيال الحديثة. وذكرت الطالبات بأن 8 مارس ليس للتذكير فحسب، بل هي مناسبة للتأطير والتوجيه، مؤكدات العمل لتقوية مشاركتهن في البرامج الوطنية. وبدأت فعاليات إحياء اليوم العالمي للمرأة في 3 مارس في إقليم عنسبة، والاحتفال بالمناسبة في 5 مارس في مدينة حقات. شهد إقليم شمال البحر الأحمر فعاليات أسبوع رياضي وثقافي وأكاديمي على المستوى المديريات، وأسهم في التعريف بالمواهب وصقلها وتنشئتها. ومهد الأسبوع الذي شاركت فيه كافة المدارس في الإقليم بيئة للتوارث الثقافي والتاريخي ومهم لتبادل التجارب، حيث أشار الأستاذ محمد عبد الله مسؤول الثقافة والرياضة في فرع التعليم بالإقليم إلى أن الجهات الحكومية والاتحادات الوطنية تعمل لإنجاحه بتنسيق جيد. وفي الكلمة التي ألقاها الأستاذ محمد في مراسم اختتام الأسبوع التي جرت في فبراير المنصرم في مدينة مصوع، أوضح بأن البرنامج بحث القدرات وأثبت جدارات ومنافسة الطلاب في كل المجالات، وهو جزء لا يتجزأ من الأنشطة التعليمية، وسوف يجري العمل في المستقبل لتعزيزه بالتنظيم الجيد والمحتوى العالي. من جهته قال مسؤول التعليم في إقليم شمال البحر الأحمر الأستاذ رشيد محمد عثمان إن المحتوى المقدم عكس المواهب الكامنة وروح المنافسة العالية، موضحا بأن بناء شباب كفو يعمل على حفظ القيم المجتمعية وينظر إلى المستقبل متجاوزا كافة التحديات لتحمل الأمانة، يتطلب دور منسق للآباء والجهات الحكومية. وأوضح المشاركون في الآراء التي أدلوا بها بأن البرنامج يساعد في رفع الثقة بالنفس لدى الطلاب وترسيخ ثقافة التنافس، داعين المدارس للقيام بالاستعدادات المطلوبة مسبقا. وقد وزعت الجوائز التشجيعية على الفائزين في الأسبوع الذي جرت فعالياته في مدينة مصوع. قدم أعضاء جمعيتي المكفوفين والصم المقيمين في الولايات المتحدة الأمريكية مبلغ 150 ألف نقفة لجمعيتهما. وأفادت وزارة العمل والرعاية الاجتماعية بأن مبلغ 75 ألف نقفة قدم لجمعية المكفوفين و75 ألف نقفة لجمعية الصم. استشهد المناضل المعاق تخلاي أسقدوم والدربعتي بمرض فجائي عن عمر ناهز 60 عاما. التحق المناضل تخلاي بصفوف قوات التحرير الشعبي عام 1975 وخدم حتى الاستقلال بتفان وإخلاص لشعبه ووطنه. والمناضل تخلاي أسقدوم رب أسرة وأب ل4 أبناء، وسيوارى جثمانه الثرى ظهر يوم الأحد 8 مارس بمقبرة الشهداء بأسمرة. وتعرب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية عن حزنها لوفاة المناضل تخلاي أسقدوم وتقدم تعازيها لأسرته ورفاقه. فاصل أيها السيدات والسادة ونعود لمواصلة الأخبار. عقد مجلس الأمن الدولي اجتماعا مغلقا لشرح محتوى القرار الروسي التركي بشأن وقف إطلاق النار في إدلب السورية، وتأتي هذه الجلسة بطلب من موسكو التي تتعرض منذ أسابيع لانتقادات من شركائها في المجلس. وعلى الصعيد الميداني دخل اتفاق وقف إطلاق النار المبرم بين الرئيسين التركي والروسي حيز التنفيذ منتصف ليلة الخميس الجمعة، وساد الهدوء النسبي محافظة إدلب. ويأمل الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس الخميس في أن يؤدي الاتفاق التركي الروسي بشأن إدلب إلى وقف فوري ودائم للعمليات القتالية يصب في مصلحة السكان. وقال المرصد السوري لحقوق الإنسان إنه برغم توقف القصف الجوي من جانب النظام السوري وحليفته روسيا، فإن هناك عدة قذائف مدفعية أطلقتها قوات النظام على مواقع الفصائل المعارضة في حلب وحماه.
قتل 27 شخصا على الأقل في هجوم استهدف تجمعا سياسيا في كابول، إلى جرح حوالي 18 شخصا. ويعد هذا الهجوم الأول في العاصمة منذ توقيع الولايات المتحدة على اتفاق مع حركة طالبان المتمردة حول الانسحاب من أفغانستان، وفق ما أعلن مسؤول رسمي. وقال المتحدث باسم وزارة الصحة الأفغانية إن مسلحين قتلوا 27 شخصا وجرحوا 29 على الأقل في الهجوم، لافتا إلى أن الضحايا تم نقلهم إلى المستشفيات. من جانبه قال نصرة رحيمي المتحدث باسم وزارة الداخلية أن الاشتباكات مع المسلحين ما زالت مستمرة في مكان قريب. ونجا العديد من الزعماء السياسيين البارزين من هجوم الحفل بدون أن يصابوا بأذى، من بينهم عبد الله المنافس البارز في الانتخابات الرئاسية العام الماضي. ويأتي ذلك بعد أقل من أسبوع على توقيع الولايات المتحدة وحركة طالبان اتفاقا يمهد الطريق أمام انسحاب كامل للقوات الأجنبية من أفغانستان خلال 14 شهرا، غير أن أعمال العنف استمرت في أنحاء البلاد، ما يلقي شكوكا على مصير عملية السلام. استدعت حكومة البرازيل كل طاقمها الدبلوماسي من فنزويلا وطلبت من كاراكاس سحب ممثليها في الأراضي البرازيلية وفقا لمصدر حكومي. ويشوب التوتر العلاقات بين البلدين منذ وصول الرئيس جاير بولسونارو إلى السلطة في البرازيل في بداية 2019. واستنادا إلى الصحافة المحلية ستستغرق عملية الانسحاب حوالي شهرين، لكن هذا الإجراء لا يعني بالضرورة إغلاق السفارة بحسب ما أوضح المصدر الحكومي. وأضاف أن الحكومة البرازيلية تقيم كيفية تقديم المساعدة القنصلية لزهاء 10,000 برازيلي يعيشون في فنزويلا. وفي منتصف فبراير اتهم الرئيس الفنزويلي نيكولاس مادورو نظيره البرازيلي بأنه يريد نزاعا مسلحا بين البلدين. أظهرت نتائج دراسة نشرها برنامج الأمم المتحدة الإنمائي مع اقتراب اليوم العالمي للمرأة أن نحو 90% من سكان العالم من الجنسين لديهم أحكام مسبقة حيال النساء. ومن هذه الأحكام أن الرجال يصلحون أكثر من النساء ليكونوا مسؤولين سياسيين أو رؤساء شركات، وكذلك أن الأولوية ينبغي أن تعطى للرجل في سوق العمل عندما تكون الفرص نادرة. ولدى 90% من الأشخاص ومن بينهم نساء حكم مسبق واحد كهذا على الأقل، على ما رأت وكالة الأمم المتحدة استنادا إلى بيانات من 75 دولة تشكل أكثر من 80% من سكان العالم. وأشار برنامج الأمم المتحدة الإنمائي إلى استمرار وجود حواجز خفية بين الرجال والنساء رغم تسجيل تقدم على مدى قرون. ودعا برنامج الأمم المتحدة الحكومات والمؤسسات إلى اعتماد نهج سياسي جديد لتطوير هذه الآراء والممارسات التمييزية. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.